ديال المباراة. الحمد لله، اليوم personnellement نكون satisfait على ال rendement ديال les joueurs. شفتوا لعبنا كره، dominينا le jeu. نقدر نقول لك النتيجه، كنا نستحقوا صراحة هذا الماتش، كنا تنستحقوا les 3 points vu le jeu اللي لعبنا، الكره اللي شدينا، ال possession اللي كانت عندنا و les occasions اللي جاونا. يعني جاونا بزاف، جابنا واحد ال but كما contre le jeu، mais la réaction كانت positive الحمد لله. même في la deuxième mi-temps ما طحنا في داك مولفين، بعض المرات تيتمارك علينا ال but، تيكون داك شوية ال panique وشوية التسرع. الدراري gardاو le calme، les changements عاوتاني مرة اخرى عاونونا. ما نساوش لعبنا مع فرقه اللي حتى هي اللي تحت pression، حتى هي اللي محتاجه بزاف les 3 points، لاعبين à l'extérieur، لاعبين contre مدرب كبير، ce qui fait ما نقدرش نقول التعادل نتيجة مرضيه، ولكن الصراحة كنا تنستحقوا les 3 points. ولينا ورا الظهر و effectivement داكشي اللي وقع. حنا كان خصنا نديرو la réaction، c'est normal. درنا les changements اللي كانوا اكثر offensifs شويه، تا هما بان عليهم شوية ديال العيا. زدنا deux attaquants، الغبرة وخافي، اللي باش يخدموا les défenseurs كثر، وصراحة داروا خدمة كبيره. بوكسير تا هو دخل في changement، راك شفتو عطى l'assist وعطى deuxième assist، كان يكون بيت ديال خافي في la dernière minute. ce qui fait ما كانش عندنا le choix، ما كانش عندنا الاختيار الا غادي ما غنقولش نغامروا، ولكن خصنا نزيدوا عندهم offensivement ونكونوا حاضرين في les contres، لانه كانوا très dangereux في les contres. اخر سؤال باختصار. مرحبا سي عمر الجحي، معك الجيش الشهير راديو مارس. عندي سؤالين. السؤال الاول بالنسبة لجلال الدولي، سمعنا اللجنة الانضباطيه، شفنا هذا، تقربنا الغياب ديالو. وفي نفس الوقت السؤال الثاني، سي عمر، الموسم الماضي بديتي مع مولودية وجده، تعذبتي شي شوية. هذا الموسم اتحاد طنجه، واش ما كتشوفش هاد التجارب مع الاندية اللي كتكون عندها شوية كتعيش مشاكل، واش ما تاثرش على المسار ديالك والطموح ديالك مع اتحاد طنجه في ظل هاد النتائج اللي كاينه حدود الساعة؟ شوف، انا ما تنشوفش راسي تنتعذب بصراحه، ان لا العام اللي فات مع مولودية وجده الحمد لله، الكره اللي كنا تنقدموا مع فراقي كبار، غير شنو كان شوية ديال الصبر، كان شوية ديال الصبر. la même chose مع اتحاد طنجه، واخا بزاف ديال الناس مزروبين وما غاديش نلومهم، بين الناس الجمهور ديال اتحاد طنجه اللي كيفهم في الكره راه تيشوف، mais بزاف الناس مزروبين، خصهم résultat، خصهم راه كنا شفتو تنوصلوا، حنا خدامين، خاص شوية ديال الصبر. كاينه la progression، ما غتقدرش تبدل داكشي في 2 ولا 3 semaines ولا حتى 4 semaines. حنا خدامين، عارفين الناس باغيين النتيجة، وحتى حنا راه تنلعبوا على les 3 points. mais بالعكس هاد les challenges انا كيعجبوني، ما عنديش مشكل، وانا متاكد الا كان شوية ديال la stabilité وديال الصبر والناس اللي تيبغيو الفرقة يبقاو معاها ويكون داكشي positif، كلشي غادي يدوز. عندنا l'effectif، عندنا هذا، وملي غادي نوصلوا ان شاء الله الميركاتو غادي نشوفوا الا محتاجين des changements ولا محتاجين شي لعابه ولا محتاجين هذا، والخدمة غادي تبدا تبان ان شاء الله. واليوم راه كما شفتوا راه درنا ماتش مزيان الصراحة هي هذه، وشكرا للجمهور اللي تعذب وجا حتى لاكادير. هذا هو الاكسجين ديالنا في اتحاد طنجه، ما نكذبش عليك، هو اللي تيخليك ديما motivé. هما الجمهور، جمهور exceptionnel، وان شاء الله نزيدو نخدمو ونفرحوهم. جلال الداودي كان وقع واحد المشكل في الماتش اللي فات مع واحد الصحفي. جلال تنعرفو مزيان، لعاب اللي عنده الثقل ديالو، ce qui fait المشكل كان تفاقم شوية، mais حنا فكرنا باش نخليو جلال يرتاح. خصو اللاعب اللي غيكون معنا خصو يكون bien concentré 100%. جلال غيرتاح، وان شاء الله دابا الى كان شي توقف غادي نريحو، غادي نناقشوا الامور، وديما غادي نلقاو الحل اللي في صالح ديال الفرقة ان شاء الله. كما قلت، جلال تيبقى لاعب كبير، تاريخ كبير، وان شاء الله غادي يكون الخير.